السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نكملوا الكور ديالنا فيما يخص الناس ديال الالغوريثم على القناة ديالنا في يوتيوب إكزو ماروك. اللي ما شافش الحصة الفايتة يمشي يشوفها، لأن هاد الحصة تكميلية على الحصة الفايتة. الحصة الفايتة بدينا بالمنهجيات لحل واحد المشكل معين ما. الوغ قلنا انه كاين جوج منهجيات. كاين ما يسمى ريكيرسيف، يعني العوديه، هي اللي بدينا فيها في الحصه الفايته، النوع الاول، وهو سي، سينون، فانسي اكسيتيرا. وهذا هو النوع الجوج بالنسبه لهاد المنهجيه الاولى اللي كتسمى ريكيرسيف، هي لا ستركتور التيرناتيف مولتيبل. مزيان. الوغ وكاين عندنا المنهجيه الثانيه اللي نشوفو من بعد، يعني الحصه الجايه نبداو بها، وهي ايتيراتيف، يعني تكراريه. هاد الايتيراتيف يعني كنخدموا فيها لي بوكل اكسيتيرا، الحلقيات اكسيتيرا. وقلنا ان هاد الايتيراتيف هي كتكون اكثر فعاله بالنسبه لهاد ريكيرسيف. يعني اذا كان عندنا واحد البروبليم فيه نقدروا نحلوه بجوج منهجيات، دائما كنختاروا ايتيراتيف، لانها كتكون ما كتاخذش لينا واحد ليسباس في لورديناتور في الميموار كبير، وكتكون المده الزمنيه تشغيل داك الكود كيكون اسرع اكسيتيرا. يعني الكفاءه، يعني الفعاله كتكون اكثر. وشفنا داك الطابلو في الحصه الفايته اللي كيعطي الفرق ما بين المنهجيه التكراريه والعوديه. الوغ في هذه الحصه ان شاء الله غادي نكملوا على المنهجيه الاولى، وهي ريكورسيف، يعني العوديه. اشنو شفنا في الحصه الفايته؟ شفنا اول كتابه وهي اللي فيها اكسيون وحده، كتكون فيها تعليمه وحده. يعني اشنو كتسمى هذه؟ كتسمى لا ستركتور كونديسيونيل سامبل. ما عرفوش قلت لكم الاسماء ديالهم، دونك هذه جات هاني فوقيتها باش نقول الاسماء ديالهم الا نسيت. الو هذه كتسمى لا ستركتور كونديسيونيل سامبل، لانه هاد المصطلحات خصنا نعرفوهم الا تعطاو في لا كيستيون دو كور اكسيتيرا. بالنسبه للحاله الثانيه وهي كيكون فيها دو اكسيون، يعني اللي كتكون فيها سي، سينون، فانسي. يعني هنايا سي، سينون، فانسي. هنا كيكون عندنا دو كونديسيون، جوج شروط. الوغ الا ماشي جوج شروط، بل جوج اكسيون. كنهضر على جوج اكسيون، جوج تعليمات. هاد جوج اكسيون الا كانوا عندنا كيتسمى لا ستركتور التيرناتيف، كتسمى لا ستركتور التيرناتيف. والا كان عندنا بزاف د الشروط كما شفنا في داك ليكزومبل الاخر، يعني ندخلوا الارقام ديال لو سومين، ديال الاسبوع، هذه كتسمى لا ستركتور امبريكي. صافي. الوغ هادو هما الاسماء اللي كاين. وعندنا هاد النوع الثاني راه نفس التفكير، نفس، يعني هنايا غير كنديروا هاد ليكزومبل الا كان عندنا بزاف ديالاش، بزاف ديال الشروط. الا جي شوفوا هنايا حيت كيكون عندنا بزاف ديال الشروط كنخدموا هاد لا تكنيك، كتكون بسيطه بزاف. يعني كيكون عندي الشرط الاول كنحط لاكسيون ديالي، والشرط الثاني لاكسيون الثالث، الشرط الثالث اكسيتيرا، كتسمى كا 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 اكسيتيرا. بحال كنفرقوا الحالات. صافي. دونك كنشرحوها مزيان. هذه كتسمى لا ستركتور التيرناتيف مولتيبل، او لا ستركتور دو شوا. صافي. عندها بزاف د الكتابات. علاش عندها بزاف د الكتابات؟ لان الالغوريثم هو عباره على واحد الكود مزيف. هذا الكود ما كيخدمليناش في واحد، ما نقدرش نشد انا هذا الكود اكزومبل وندخلو في واحد لوجيسيال ويقراه ليا في لورديناتور. امبوسيبل. هذا الكود كنفهموه نحن الانسان، بين قوسين. يعني اي بروف يقدر يكتب لك واحد الكتابه معينه، انت خاصك تطبطها. المهم انه هذا الشيء متفق عليه. دونك هذه هي الكتابه المشهوره بزاف بالنسبه لهذه الحاله هذه. صافي. دونك الا لقيتو كتابات اخرين بلا هادو راه ماشي مشكل. راه هذه كما بين قوسين، راه الالغوريثم ماشي هو الهدف ديالو اننا نكتبوا كود، لا. الهدف ديالو هو اننا نحلوا واحد المشكل معين ما، ايوا ديك الخطوات اللي كنديروا اكسيتيرا. هادشي اللي خاصنا نكونوا فاهمين. راه اغلبيه الطلبه كيصحاب لهم راه الالغوريثم عباره على اكواد سي سامبلومون، كيبقى يحفظ لي كود ويمشي يدوز. لا، الالغوريثم خاصك تفهم كيفاش عندك واحد المشكل، كيفاش انك تحل داك المشكل، الخطوات باش نحلوه هذاك المشكل. ومن احسن حاجه هو اننا نخدموا بزاف لي بروبليم، بزاف المشاكل، انواع المشاكل. راه شفنا في الحصه الاولى انواع المشاكل الشائعه اللي كاينه
الريشيرش ترتيب بزاف د الحوايج. دونك هادوك المشاكل خاصني نكون عارف لي تكنيك لي ميثود اكسيتيرا باش اننا نضبطوهم. وهادو بعض المنهجيات اللي كنخدموهم باش كنحلوا المشكل. هادشي كنقراو دابا المنهجيات اللي حل المشكل، من بعد نشوفوا كيفاش لي تكنيك اكسيتيرا في لي زيكزيرسيس. بالنسبه للناس اللي مشاكل مع العضله غادي نديرو جميع لي بروبليم الممكن انه يتحطوا اكزاكتومون في لي اكزام. الوغ نبداو بالشرح ديال لا ستركتور التيرناتيف مولتيبل. كيما راه غير غرافيكمون راه باين. كيكون عندي واحد الشرط كيكون لاكسيون ديالو اشنو كنكتبو سولون لي فاريابل اللي كيتغير وكنديرو فير، كنسدو بفير. من بعد كنحطو لو كان الاولى الا كان لا فاريابل واحد كنحطو هنا الفاريابل، كنحطو الا كان واحد كيدير لاكسيون كذا، الا كان جوج كيدير هذيك، الا كان هذا كيدير هذا. بحال دوك ديال لي سومين نقدر انا ندير هنايا السومين ياك، نحط هنا سميت الكود نسميه انا اكزومبل كود سومين ياك، وهنا تيحط لنا الا كان واحد اشنو كتبنا هنا لاندي، جوج ماغدي اكسيتيرا. صافي يعني كنشوفوا اننا كان كيكون الكود قصير ومكتوب مزيان حسن من سينون سانسي شحال خاصك شي كتابه كي كانت طويله بزاف. هنا تقدر تكتبها غير في 7 السطور هنايا، يعني تكتب هنايا واحد تكتب لاندي، جوج مغادي اكسيتيرا حتى 7 وتكتب ديمونش وانت ساليتي لو سيمين ديالك. الوغ غنديرو واحد ليكزومبل باش نابليكيو هادشي اللي شرحنا. ليكزومبل ديالنا هو اننا غادي ادخل واحد الكود اونتر 1 et 5 وغادي افيشي لنا لي كولور كوريسبوند، يعني اللي بغينا، يعني لي كولور اللي عندنا في الجدول. صافي حيت انا يعطي يدخل لنا لوتيزاتور الكود ديال 1 خاصو يخرج لنا اكزاكتومون روج، لون روج، 2 فير اكسيتيرا حتى ل 5 ويدخلنا نوار. صافي الا دخلنا شي رقم بلا 1 و5 نعطيو واحد الميساج اللي نقولوا له ان اللون غير معروف اكزومبل اكسيتيرا، يعني لا كولور اون كوني اكزاكتومون. صافي دونك اول حاجه ركز معايا، غادي نحطو اول حاجه اسم ديال الالغوريثم. دائما الغوريثم خاصو يكون هادشي مرتب. الغوريثم كنحطو الاسم ديال الالغوريثم كنقولو كولور. تحت الالغوريثم كنحيدو شويه ونكتبو فاريابل. هاد كنحيدو شويه واش ماشي زعما هادشي غير باش كنرتبو الورقه وصافي. اما هذا راه كود مزيف تقدر تكتبو له في نص السطر ويحسبوك بالسيف عليه صحيح البروف. ولكن حنايا كنحاولوا ننظموا الشكل ديالنا. ولكن حنا نوصلوا لونغاج سي نوصلوا كذا ما خاصك تنسى والو. كيكون عندنا في لونغاج سي اخر حاجه كنساليو بالفاصله ولا شي حاجه ما خاصكش تذكرها، يعني هذاك الشيء كيكون معترف به. يعني البروغرام الا غلطتي يعطيك ايرور، يعني خاصو يكون كتابه صحيحه. بالنسبه للالغوريثم ماشي مشكل. الوغ عندنا لو فاريابل شنو غنحتاجو داك الكود اللي يدخل لينا لوتيليزاتور. غنكتبو كود نسميه انا كود، تقدر انت تسميه سي، تقدر تسميه اي حاجه. الكود غيكون من 1 حتى 5، يعني التيب ديالو النوع ديالو غادي يكون اونتي. ماشي ساهل. دونك ما بعد من بعد ديك الديكلاراسيون ديالنا ما عندناش كونستونت. صافي ديكلارينا لي فاريابل اللي عندنا. الا كان شي حاجه اخرى اكتشفناها نزيدو نعاودو نرجعو نديكلاريوها. الوغ غنبداو دابا نكتبو تحت الالغوريثم دائما نكتبو دوبي. غنبداو ديالنا يلا غنعطيو واحد الميساج نقولو له دخل لينا الكود، سيزي لو كود. غنجيو نكتبو اكرير باش نقادو له المسائل. اكرير كتبو له سيزي لو كود. مزيان غادي يدخل لينا الكود. باش يدخل لينا الكود هذا ميساج طلع له في الشاشه، خاصو نعطيوه الامر باش بالكلافي يدخل لينا 1 ولا 5 ولا 2 ولا 3. خاصنا نديرو له ليغ. عاد نجيو نكتبو له الكود هذا ديجا ديكلارينا. هذا الكود هذا ديجا ديكلارينا. مزيان هنا دابا تبقى تسينيالي ديك الشريطه كيتسنى يدخل واحد الرقم. ما دخلوش راه غادي تبقى تسينيالي، يعني البروغرام ديالنا ما يديرناش هادشي اللي لتحت. مزيان من بعد ما يدخلنا واحد الرقم 2 ولا 3 كنجيو لعمليه سولون. الوغ غنجي نكتب له انا هنايا ها هي سولون. اشنو كنحطو هنا الفاريابل اللي غادي يدخل لنا 1 ولا 2 ولا 3. شنو سمينا هذا هو الكود. مزيان تقدر دير بين قوسين لان هذا ماشي شي حاجه موزله في السماء كما قلنا انه ما كيخدمناش في واحد
في لورديناتور ولا شي حاجه، هذا كود مزيف. تقدر دير كود وتقدر دير فاصلات، دير اللي بغيتي، ماشي مشكل. المهم ولا تقدر كاع ما تكتب والو، تخويه بحال هكا، تخلي كود وتكتب فيه مزيان. الوغ هنا من اجل الترتيب تحت السولون كنكحيتو شويه وكنكتبو لوكا اللي عندنا. لا بروميير كان اللي عندنا ها هي لوكا، ياك. هنا راه كيكون واحد دو بوان، عفوا نسيتها، ياك. كنحطو واحد دو بوان وكنحطو هنايا، عفوا مازال لا ما كتكونش هنايا فين كتكون من بعد لاكسيون هنايا دو بوان ولا فاصله دو بوان. عاد كنحطو لاكسيون. شوف معايا، هنا كنحطو لوكا وكنحطو الكود شنو غادي يحط لنا هنا كنحطو الكود ديالنا. اشنو يقدر يحط لنا؟ يقدر يحط لنا من 1 حتى 5 كما شفنا من الجدول، يعني غادي يحط لنا واحد. مزيان، الا حط لنا واحد غنجي غادي نكتب له هنايا اشنو غادي تافيشا لاكسيون اللي غتوقع. مزيان، باش نقادوها نكتبو له اكرير ويجي يكتب لينا روج. صافي مزيان. الوغ غنجيو هنايا كود ثاني، لوكا الثانيه غادي يكتب لنا اكرير روج، غنكتبو فيغ. لوكا الثانيه، لوكا الثالثه دو بوان اكرير بلو. لوكا 4 écrire blanc. لوكا آخر كا 5 إلا دخلنا الرقم 5 نكتبولو écrire noir. مزيان. تصور ليزاتور ديالنا دخل لينا 0 ولا دخل لينا 10 ولا دخل لينا شي رقم اللي ما كاينش، كنكتبو اما سينون ولا اوترومون يعني خلافا على ذلك، نفس الجمله. صافي اللي بغيتي ديرها، يعني بغيتي تكتب سينون كتبها، بغيتي تكتب اوترومون كتبها. غنكتبو حنا اوترومون خلافا على ذلك، اوترومون. ونجيو نديرو دو بوان وغادي نجيو نكتبو له اكرير، نعطي واحد الميساج ان هذا الرقم اللي درتي راه ما كاينش، ولا نقول له كولور ديالنا لي كولور انكوني، يعني ان اللون غير معروف. الا دخلنا شي رقم اخر اللون غير معروف، قلنا اننا نقدروا نكتبوا هذه ولا نكتبوا سينو. يلا تحت سولون كنكتبوا فان سولون ها هي فان سولون. سي تري بيان. وتحت هذا دوبي كنكتبوا فان. داكشي علاش كنقولوا دائما كحجو شويه، دائما خاصو يكون هادشي مرتب. صافي هادي فان سولون تكحت شويه هنايا، فان سولون ها هي فان سولون. صافي سي تري بيان، سي بيان. دونك هذا هو ليكزومبل ديالنا، يعني هادو راه نفس الفكره. صافي هنايا سويفون تقدر تكتبها هنايا بلاصه هاد سولون وتكتب فيغ وتكتب كا الحالات الاولى. هنا نفس الجمله. اوتر كا نجي نكتبوها بلاصه هنايا، ولا سولون كما شفنا، ولا سينون كما شفنا، عفوا سولون. الوغ هنا لوكا وهنا فو، دوك هنايا حتى هنا نفس الحاجه بلاصه فيغ اكسيتيرا. تقدر دونك انا نفس الفكره ونفس المنهجيه اكزاكتومون. مزيان. الوغ راه نقدروا نكتبوا هنايا اكزومبل. الا كان عندنا اكزومبل بغينا ندخلوا اكزومبل واحد التمرين، نعطيكم اكزومبل. بغيت ندخل اكزومبل واحد الملعب، هذاك الملعب ولا واحد الحفل، نقولوا حنا واحد الحفل. داك الحفل كل لاج عندك كتخلص واحد الثمن معين، فهمتوا؟ يعني الا كان لاج ديالك اكزومبل ما بين عام حتى 10 سنين كتكون فابور، يعني كتدخل بزيرو درهم، نقولوا حنا دولار باش يفهمونا كلش، فهمتوا؟ الا كان ما بين 10 سنين حتى 15 عام كتدخل هذا الحفل اكزومبل ب 10 دولار، فهمتي؟ كنتي ما بين 15 عام حتى 20 عام كتدخل بواحد 15 دولار،
دولار. كنتي اكزومبل ما بين 20 عام حتى نقولوا حنا حتى 50 عام كتخلص واحد 60 دولار اكزومبل بسيطه بحال هكا. دونك هنايا الا بغينا نخدموا لوكا هنايا ما يجيش تقول لي كا 1 الا كان عندك العام الاول وتحت عاوتاني كا 2 الا كان عندك العام الثاني كا 3 حتى لكا 10. راه لا، كتكتب النيت كا لوكا 1 ماشي كدير فاصله 10 صافي. اليوتيزاتور هذا وحدك هنا راه داخله 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 يعني داخلين كاملين. فانه كنديروا هنا لاكسيون ديالنا، فانه غادي يخلص اكزومبل اليوتيزاتور ديالنا سمينا حنا اس يدخلنا 0 دولار في اكزومبل صافي. وهنايا عاوتاني الحاله الثانيه لوكا الثانيه الا كان ما بين اكزومبل 10 حتى نقولوا حنا 11 باش ما تخلطناش مع هادي، من 11 حتى ل 15 دونك اكسيتيرا غنديرو لاكسيون. لوكا الثالثه يعني ما بين 16 حتى اكزاكتومون 20 غادي يخلص كذا اكسيتيرا صافي. فهمتوا؟ دونك يعني ما تجيش تكتب لنا هذه كتلخص لينا، ما تجيش تكتب لينا بلاصه هاد الجمله تجي تكتب كا لوكا 1 وتجي عاوتاني كا 2 كا 3 حتى لكا 10 بقى تكتب نفس الميساج. لا، كتب لي من 1 حتى ل 10 ولا بلاصه الفاس تكتب من 1 بوان فيغول هكا 10 لان هادشي قلنا ماشي هادشي راه ماشي كود صحيح، هذا كود مزيف فهمتي. كل بروف عنده واحد الشرح ولا واحد الكتابه معينه، ماشي شي حاجه منزوله في السماء يعني ما خاصكش تغلط. يعني بلاصه الفاصله اللي كتبتي من حتى ل 10 راه غادي يحسب هاك البروف خطا. نو ما يحسب هاك الخطا لا والو. الوغ غير حنا كنحاولوا نكتبوا الكتابات الشائعين باش اننا نضبطوا المسائل ديالنا، حيت قلنا ان الالغوريثم نعاودوها 1000 مره و2000 مره ان كتابه اللي كنقولوها بسيدو كود، يعني كتابه وهميه او شبه كود اكزاكتومون. الوغ هادشي اللي كاين في هاد الحصه هادي. نتمنىكم حظ موفق في الدراسه ديالكم ونتلاقاو ان شاء الله في التكميله ديال الكور.